السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في تحدي الذاكرة الخاص بمسلسلنا الأسطوري ضيعة ضايعة. إذا كنت تظن أنك من المتابعين الحقيقيين فقد حان وقت الاختبار. حضرنا لكم أسئلة لن يجيب عليها إلا من تابع المسلسل بتركيز شديد. هل أنتم مستعدون؟ لنبدأ. السؤال الأول. ايه خيو، معك محسن من ناحية الدرعية. شلون شلون؟ والله العظيم محسن. السؤال الثاني. يا بحر يا ابو اليتامى، شوف فينا يا بحر. السؤال الثالث. المختار بيضل ابن ضيعتنا، وابو نادر مهما كان غريب. السؤال الرابع. هاي جبت لي 15,000 وهيك انت واقفه من غالب علبه. السؤال الخامس. انسه اي ما ببصم، اي ما بيضل رجال بعقله اذا اجت انسه على هالضيعه. السؤال السادس. فروج، هذا الفروج تبعك شو اسمه؟ لا بتحبه انت؟ بروسلي. السؤال السابع. يا لطيف ما اجحشنا. السؤال الثامن. الاستاذ ناجي من عنا. هيك بنكون وصلنا لنهاية تحدي اليوم. بتمنى من كل قلبي تكونوا استمتعتوا وضحكتوا معنا. تذكروا، هي مجرد البداية والقادم أجمل وأقوى بإذن الله. لا تنسوا تدعموني بال like، تشتركوا بالقناة إذا لسه ما اشتركتوا، وأهم شيء اكتبوا لي رأيكم بالتعليقات، بقرأ كل التعليقات. سلام.